مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناتي ليما's Yummy كيتشن. اليوم رح أقدم لكم طبق الحمص بالطحينة، طبق مغذي ومشبع لأن الحمص من المواد الغذائية الغنية بالبروتين وبيعد بديل للحمة إذا لم تتوفر. طبق الحمص بالطحينة طبق مشهور في بلاد الشام، وهو نوع من أنواع المقبلات، ويقدم أيضا كطبق رئيسي على السفرة في وجبة الفطور والعشاء بجانب أطباق أخرى. تحضير الحمص البيتي بنكهة المطاعم بجودتها بيعتبر من الأعمال السهل الممتنع، فتابعوا الفيديو القصير لنهايته حتى تتعرفوا على أسرار عمل الطبق في جودة المطاعم. وهلأ ننتقل لطريقة التحضير. بداية رح ننقع ربع كيلو حمص حب يابس أي كوب وربع في ماء لمدة يوم كامل، ومن ثم رح نسلقه مع نص معلقة كبيرة من بيكربونات الصودا لمدة ساعة كاملة أو حتى يستوي جيدا. خلال عملية السلق رح تتكون مادة بيضاء على وجه الحمص، فبنحاول نزيلها في كل مرة وننتهي من عملية السلق، ومن ثم بنصفي الحمص من المية وبنتركه على جنب حتى يبرد. بعد ما برد الحمص المصفى من المية رح ننقله إلى الخلاط الفود بروسيسور حتى نطحن الحمص المسلوق لوحده من غير أي إضافات حتى نحصل على حمص ناعم، خليط حمص ناعم. لاحظوا الخلطة الأولى رح تكون من غير أي إضافات. بعد ما خلطناه رح نضيف السر الأول، وهو الثلج المطحون نص كوب تقريبا إلى الحمص. هذا بيعطيه بياض للحمص، وضروري، خطوة ضرورية في العمل. بعد ما طحناه مع الحمص مع الثلج رح نضيف له الإضافات. هلأ المنكهات رح نضيف 4 معالق كبيرة من عصير الليمون، معلقة صغيرة من ملح الليمون، ونص كوب من الطحينية. ملح الليمون ضروري لأنه أنا ما بدي أضيف سوائل كتير، لذلك أنا خففت من الليمون وأضفت حمض الليمون، فهذا شيء ضروري. في ناس ما بتحط ليمون بتاتا، بتحط معلقة تقريبا كبيرة من ملح الليمون، بس أنا بحب أضيف التنين. هلأ بنضيف كمان الملح تقريبا معلقة صغيرة إلى نص معلقة كبيرة، وبنخلط. لاحظوا اللون والملمس، اللون صار على بياض والملمس جدا ناعم. بهيك انتهينا من طحن الحمص مع المطيبات. هلأ رح ننقله في صندوق لحفظه في الثلاجة لمدة ساعة تقريبا قبل استخدامه. في بعض الناس بتستخدمه على طول، لكن أنا بفضل إني أحطه في الثلاجة لمدة ساعة وبعدين أستخدمه حتى تكون نكهة الحمص طيبة أكتر، بيكون تشرب العصير والطحنية وكل شيء. لاحظوا أني في عملية الطحن أنا ما حطيت التومة، وهذا الشيء راجع لكم. طبعا التومة إشي اختياري، بإمكانك تضيفي تومة قليل فقط، يعني نص معلقة صغيرة، وبإمكانك ما تضيفي. بس أنا ما بحب أضيف لأنه أنا بعمل دقة فيها تومة وفلفل حار وفلفل وعصير ليمون، ولذلك ما بفضل أحط تومة في الحمص الأساسي، لكن هذا راجع لكم، اختياري لكم طبعا. لاحظوا انه انا حطيت 3 معالق كبيرة في الصحن. طبعا الكمية اللي عملناها هذه بتكفي تقريبا طبق كبير او 4 أطباق صغيرة مثل هذا الطبق. لاحظتوا كيف طريقة التقديم او كيف طريقة السكب؟ زيناها بالحمص الحب وبرشة كمون، وبزينها بالفلفل الحار على الجوانب باستخدام شوكة بغطسها شوي بالفلفل الحار وبحطها على الجوانب. هلأ رح أضيف الدقة، واللي بتتكون من حبة فلفل أخضر حلو، قرن فلفل حار، سنين تومة، بنفرمهم على الفود بروسيسور حتى ينعموا، ونضيف لهم عصير الليمون والمية، وراح نضيف زيت زيتون إلى الطبق، وبهيك صار جاهز للتقديم.
وبهيك وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى إنه يكون نال إعجابكم. ما تنسوا الشير واللايك لمتابعيني الأعزاء، والضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس للضيوف الجدد، وصحة وميت هنا.